عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا الكل بألف خير. مرحبا ب les abonnés جدد والقدم الكل معانا. اليوم مش نعملوا مع بعضنا دبارة ياسر سهلة وحاجة بنينة. مش نعملوا روز جربي، لكن ماهوش بالروز كما نعرفوا الناس الكل. الروز مقطوع ال période هذه عنا مش متوفر، مش نبدلوه ونعوضوه بالشربة لسان عصفور. نخلي لكم لهنا تصوير الباكو باش تعرفوا. استعملت نوعية رندا، حاجة ياسر سمحة وبنينة. حطيت لهنا ما يقارب 500 غرام شربة لسان عصفور، حطيت معاها صحفة جلبانة، عملت قصيت معها زوز ريوس بصل، واحد ابيض واحد احمر، حطيت صدر متاع دجاج، حطيت سلق، حطيت معدنوس، حطيت 4 كعبات سناريا قصيتهم مكعبات، وحطيت لهنا ما يقارب 3 مغارف كبار عدس. باهي العدس راهو في الروز متاعنا اللي هو روز ما هو بالشوربه. حطيت وريقات رند باش نفوح تويكا، حطيت مغرفه صغيرة متاع قهوة ملح، ما نكثروش الملح على خاطر السبناخ يسيب الملوحيه متاعو. حطيت مغرفه صغيرة متاع قهوة كركم، حطيت مغرفه فلفل احمر، تنجموا تزيدوا الفلفل الاحمر على حسب الذوق متاعكم، طبيعة كان تحبوها تكون حارة. حطيت مغرفة صغيرة فلفل أكحل، حطيت مغرفة صغيرة فاح مخلط تابل وكروية، ولهنا زيت نحط ما يقارب كاس صغير متاع تاي. عملت زدت لهنا مغرفة متاع ماكلة نعناع شايح، تحكوه فوق الروز متاعكم، تخلطوا المكونات الكل مع بعضها، وتنجموا في عوض الجلبانة تحطوا حمص، كما تنجموا معناها تحطوا الزر متاع الدجاج، كما تنجموا تحطوا تريفات انتوما وشنو تحبوا معناها بالنسبة للدجاج. نخلطوا المكونات هذه كلها مع بعضنا. لهنا راني ما تتحطش فيها طماطم معجونة، اما تنجموا تزيدوا هريسة عربي كان تحبوها مزوزة شوي، ونخليوها يفور لين يطيب. بالنسبة للشوربة متاعنا راهي ما تاخوش برشا وقت باش تطيب، juste نتأكدوا من الدجاج متاعنا والجلبانة والسناريا طابو. الشوربة راهي كما شفتوها 7 دقايق هكا هاو، وتجيكم كل كعبة وكعبتها كما تشوفوا هكايا بالضبط، ماهيش لاصقة في بعضها، ماهيش معجنة. ما بقى لي كان نقولكم ندكم ولا نشهيكم ونحبكم برشا.